السلام عليكم، مرحبا بكم في عمل جديد. بالنسبة لهذا البلاكار درت له هاد الفرانات هادو، هاد ال frein باش الباب ما تبقاش تحل، تكون fixée وما كتبقاش تحل بوحدها، وكتكون هيدروليك كتبلع بوحدها واحد 3 سنتيمتر كتكملها بوحدها، يعني نتايا تحكم فيها ما تبقاش. لحقاش انا لاحظت ملي كيكونوا هكا بلاكارات ما فيهمش ال frein كيبقاو البيبان راسهم يتحلوا ويديريغلاو، كتبلع الباب كتمشي وتولي كتلقاها محلولة. نتمنى تكونوا فهمتوني. لذلك درنا لهم هذاك ال frein مهم جدا. وكما كتشوفوا البلاكار جا كبير، فيه الفوق وفيه التحت. صراحة هذا البلاكار رائع، لا من حيث الحجم كبير كيهز الحوايج بزاف، ولا من حيث الجمالية طلع رائع جدا. ما تنساوش تعطينا الراي نتاعكم في les commentaires الى عجبكم العمل. بالنسبة للعبار نتاع هذا البلاكار فيه 3 متر في العرض، 2 متر و60 في الارتفاع، و60 سنتيمتر في العمق في ال profondeur. بالنسبة للثمن كيبقى ب9500 درهم. ما نساوش على انه البلاكار في الجمالية نتاعو في الواقع كيبان احسن، وحتى في الحجم نتاعو في الواقع كبير، 3 متر راه العرض نتاع البيت كامل، والارتفاع راه الارتفاع كامل، يعني وصل حتى للسقف كما كتشوفوا في الفيديو.